اهلا وسهلا. كل متابعيني الاعزاء، اسعد الله اوقاتكم. النهارده انا عملت تشيكن كريسبي، وقلت نشوفه مع بعض. جبت صدور بانيه، قطعتها طولي كده زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده معايا نص لتر ميه دوبت فيه بقى بابريكا مدخنه، خل تفاح، وتوم باودر، بصل باودر، ملح وفلفل، حته شطه، حته قرفه وجنزبيل مع بعض. وطبعا حطيتهم كلهم كده وسبتهم ليله كامله في التلاجة، لازم ياخدوا وقتهم. بعد كده طبعا خدتهم في الدقيق زي ما حضراتكم شايفين بالشكل ده. صفيت كويس، قلبت كويس، بس عشان ما تبقاش فيها دقيق يعني كده كتير، كان لازم احطهم جوه منخل، وبالشكل ده اتخلص من باقي الدقيق اللي عليهم. طبعا انا عندي حله استخدام يعني بقالها وقت، بحب انا يعني اي حاجه كده بحطها فيها للتحمير، يعني خصصتها للتحمير معايا، وحمرتهم كده بالشكل ده في زيت غزير. فشوفوا بقى، شايفين المنظر حبايبي؟ حاجه جميله جميله جميله. طبعا دي حاجه مقرمشه من بره، طريه من جوه، ما اقولكوش على الطعامه، طعم جميل جميل جدا. يا ريت يا حبايبي تجربوا، صدقوني حاجه هتبهركم بجد. وطبعا ما كانش ينفع ناكلها كده، عملت معاها شويه مكرونه سباكيتي بالشكل ده، وطبعا حاجه جميله. وبالهنا والشفا يا رب لكل اللي يجرب.